السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين، ومرحبا بكم في درس جديد على قناة رفيق الهواري. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نقدموا نفوسنا باللغة الفرنسية. تابعوا معنا إن شاء الله هذا الدرس، وفي الآخر ديالو غادي يولي كل شيء قادر أنه يهضر على نفسه باللغة الفرنسية، يقدم لنفسه باللغة الفرنسية. بريزونتيفو أون فرونسي. غنبداو على بركة الله. تنحتاجو باش نقدموا نفوسنا باللغة الفرنسية لثمانية ديال الأشياء. أول شيء هو لو نوم إي لو برينوم، الاسم، لو نوم الكنية، برينوم الاسم. غادي نحتاجو كذلك لاج العمر، بالإضافة إلى سيتياسيون فاميليي الوضع العائلي، يعني الحالة العائلية. غادي نحتاجو كذلك لوجمون السكن، غادي نحتاجو رابعا السكن لوجمون، بالإضافة إلى خامسا ليتود يعني الدراسة. ثم غادي نشوفو كذلك لي ديبلوم الشواهد، وغادي نشوفو كذلك خصنا غادي نستعملو لو ترافاي العمل، إلا كان الشخص خدام خصو يدير العمل ديالو كذلك. غادي بالإضافة إلى لي لوازير الهوايات. ثم في الأخير لي لونغ بارلي اللغات المنطوقة. نبداو على بركة الله. ناخذ مثال ديال الاسم والنسب، لو نوم اي لو برينوم. انا مثلا الا بغينا نقولو انا اسمي رفيق، غادي نقولو جو مابيل رفيق. انا اسمي رفيق، جو مابيل رفيق. ناخذ مثال ثاني، اسمي يكون رفيق، مون نوم اي رفيق، مون نوم اي رفيق. مثال ثالث، أنا أكون رفيق الهواري، جو سوي رفيق الهواري، الهواري، الهواري. جو سوي رفيق الهواري. الاسم والنسب، كنستعملو الاسم والنسب. نمشيو نشوفو بالنسبة للاج كيفاش يمكن لينا نقولو لاج. نبداو على بركة الله. بالنسبة للاج مثلا إلا بغينا نقولو أنا لدي 30 سنة، غنقولو جي 30 ans، جي 30 ans. هذا افوار اي اي، جي 30 ans، أنا لدي 30 سنة. ناخذ مثال ثاني، je suis né en je suis né en 1988. 1988. Je suis né en 1988. أنا ولدت في 1988. إلا كانت بالنسبة للأنثى اللي كتهضر كتزيد كان الذكر كيحيد هاد تنضربو على هاد غادي نشوفو كذلك لي سيتياسيون فاميليير الوضع العائلي. إلا كان أعزب كيكتب سيليباتير، بالنسبة إلا كان مزوج تكتب ماغيي. إلا كانت مؤنث تزيد كان مذكر كيحيد هاد ما كتكونش. ديفورسي مطلق، ديفورسي مطلق. إلا كان عاوتاني مؤنث كنزيدو ما كاينش مؤنث كنحيدو هاد فوف، فوف أرملة، أرمل، فوف أرمل، فوف، فوف أرملة. ناخذ مثال، جو سوي سيليباتير، أنا أكون أعزب، أنا أكون أعزب، أنا أكون أعزب. جو سوي سيليباتير، أنا أكون أعزب، أنا أكون أعزب. غادي نشوفو أعزائي هنا لوجمون، غادي نشوفو السكن. بالنسبة للسكن مكان الإقامة كيتسمى ليو دابيتاسيون، ليو دابيتاسيون أو لوجمون. نقدرو نقولو لوجمون
نقولوا lieu d'habitation. Le plus utilisé هو logement. Exemple مثال أنا أعيش في سكن جامعي. J'habite dans une résidence universitaire. J'habite dans une résidence universitaire. أنا أعيش في سكن جامعي. مثلا الحي الجامعي. J'habite seul dans un appartement privé. أنا أسكن بمفردي في شقة خاصة. J'habite seul dans un appartement privé. أسكن في دار طالب. J'habite dans la maison de l'étudiant. أو j'habite dans une résidence de l'étudiant. نفس résidence تعني السكن. La maison كتعني الدار. أو j'habite à Paris. أنا أسكن في Paris. J'habite à Paris. أنا أسكن في Paris. Ou bien j'habite chez mes parents. أنا أسكن عند والدي في. وكتزيد هنا فين تتسكنوا. نعم أعزائي نكملوا. غادي نشوفوا ليتود. غنشوفوا ليتود الدراسة. بالنسبة في هذا المثال ديال الدراسة مثال إلا بغينا نقولوا أنا درست الاقتصاد في الجامعة. هاد لدي كتعني افوار. أنا درست الاقتصاد في الجامعة. J'ai étudié l'économie à l'université. وكنزيدو حداها اسم اليونيفرسيتي السميه ديال اليونيفرسيتي. J'ai étudié la chimie à l'université قاضي. أنا درست الكيمياء في جامعة القاضي عياض. J'ai étudié la chimie à l'université قاضي عياض. J'ai étudié la cuisine à l'école. وكتزيد المدرسة اسمية ديال ليكول. أنا درست الطبخ في المدرسة. l'étude الدراسة. مثلا لو فرونسي. غير شفتوا معايا هنا غادي تقول فين قريتي مثلا في البلاصه اللي فيها هاد النقاط. هاد البلاصه اللي فيها النقاط اش يمكن نزيدو فيها او لا. مثلا نعطيكم امثله ديال الدراسه. ليتود مثلا امثله مثلا لو فرونسي. جي étudié لو فرونسي. ou bien لو ديسين الرسم. او الاعلاميات لانفورماتيك. أو لا كوندوي السياقة. أو ليكونومي الاقتصاد. أو لو كوميرس التجارة. أو لا كوتور الخياطة. لا كوتور الخياطة. بالنسبة للعمل لو ترافاي. لو ترافاي مثال أنا أعمل في BMC كتقني إعلاميات. Je travaille chez BMCA en tant que informaticien. informaticien. أنا أعمل في BMC كتقني إعلاميات. Je travaille chez BMC en tant que informaticien. Je suis médecin. أنا أكون طبيب. Je suis médecin. Je suis un professeur. أنا أكون أستاذ. Je suis un cuisinier. Je suis un cuisinier. أنا أكون طباخا.
أنا أكون طباخة. أنا أتولى منصب مهندس. J'ai occupé un poste d'ingénieur. J'ai occupé un poste d'ingénieur. أنا أتولى منصب مهندس. نشوفوا أمثلة أخرى. Je suis étudiant. أنا أكون طالبا. Je suis étudiant. أنا أكون طالبا. أنا أكون طالب. Je suis un élève. ولا إلا كانت درية أو أنثى تقول je suis une je suis une je suis une élève. أنا أكون تلميذ أو أنا أكون تلميذة. إلا كانت زادت تا بغات تزاد أو، تحيدات تا بغات تحيد أو. أنا أعمل في البيت. Je travaille à la maison. Je travaille à la maison. Je suis un chauffeur personnel. أنا أكون سائق شخصي. Je suis un chauffeur personnel. أنا أكون سائق شخصي. Je travaille en tant qu'employé. أنا أعمل كموظف. Je travaille en tant qu'employé. أنا أعمل كموظف. أنا أعمل في شركة. Je travaille dans l'entreprise. للوزير الهوايات. هواياتي هي mes loisirs sont نقدروا نقولوا mes loisirs sont هواياتي هي، أو يمكن لنا القول كذلك je passe mon temps libre à faire des recherches sur l'internet. أنا أحب أن أقضي وقت فراغي في عمل البحث على الإنترنت. أو يمكن القول كذلك je passe mon temps libre à، وكتبع لها مثلا، أنا أعطيكم مثال، القراءة lire، أو اليوغا، أو الرياضة، أو كذلك faire de la randonnée التنزه، أو guitare أو guitare، أو كذلك musique موسيقى. لعبة أحب جيدا لعب الشطرنج. j'aime bien jouer au échec. أنا أحب جيدا لعب الشطرنج. jouer du piano نقدروا نقولوا عزف البيانو. كناخذوا وحده من هادو وكنديروها في بلاصه النقط الفارغه. بالنسبه للشهادات كنقولوا مثلا الشهاده اللي عندك غادي تقول جي ان ديبلوم اون مثلا انفورماتيك، ولا جي دو ديبلوم ان اون انفورماتيك اي لوتر تقول فاش كاين. انا لدي شهاده في الاعلاميات مثلا، او انا لدي شهادتين، وغادي تقول لنا مثلا الانفورماتيك او لا فاش ما كان، ولا تقول جي ان سيرتيفيكا شي حاجه عندك جي ان سيرتيفيكا اون مثلا اون كويزين او بيان اون انفورماتيك. غنشوفوا اعزائي كيفاش نقدروا نصايبوا دابا ان شاء الله. بريزونتوي-فو اون فرونسي، قدم نفسك بالفرنسيه. غادي نشوفوا هذاك الشيء من خلال هذا الدرس، هذا الشيء اللي شفنا كامله في هذا الدرس غادي نصايبوا واحد التقديم. مثلا جو مابيل رفيق الهواري، جي 30 ans، انا اسمي رفيق الهواري، عندي 30 عاما، جابيت أكازا أسكن في الدار البيضاء، أون ماروك جابيت أكازا أون ماروك أسكن في الدار البيضاء في المغرب، اي جو ترافايي à مراكش وأعمل في مراكش، جو سوي ماريي أنا متزوج. وإلا كان اللي تيهضر
وانت غادي يدير او، كان تيهضر مذكر غادي يخلي او. جي اون في، عندي طفلة، اي تخوا فيس، وثلاث أبناء. في دي زيتود دو كوميرس اون باري، قمت بدراسة التجارة في باريس. alors je parle، إذن أتكلم deux langues étrangères، لغتين أجنبيتين، l'anglais et le français، الإنجليزية والفرنسية. et je travaille maintenant en tant que، وأعمل الآن ك homme d'affaires، وأعمل الآن كرجل أعمال في مراكش، في مراكش. غنعاودها. je m'appelle رفيق الهواري، j'ai 30 ans، j'habite à Casa en Maroc et je travaille à Marrakech. Je suis marié et j'ai une fille et 3 fils. Je fais des études de commerce à Paris. Alors, je parle deux langues étrangères, l'anglais et le français, et je travaille maintenant en tant qu'homme d'affaires au Marrakech. بغيتكم أعزائي المشاهدين كل واحد منكم ياخذ يدير واحد ليكزامبل بحال هذا ويديروا لي في كومونتير، وغادي نصح الا كان عندكم شي اخطاء نصح لكم في كومونتير، او كذلك تصيفطوا لي في الواتساب في المجموعه الاولى والمجموعه الثالثه اللي عندها الثالثه هي اللي عندها تقديم، الثالثه والرابعه هما اللي عندهم تقديم ديال البريزونطاسيون. بالنسبه للاولى والثانيه غير اللي بغى يدير البريزونطاسيون، ماشي مهم قلت فين واصلين باقي ما وصلوا البريزونطاسيون. وما تنسوا اعزائي المشاهدين كذلك ضغطوا على زر الاشتراك، تشتركوا باش يوصلكم الدرس المقبل ان شاء الله. ديروا ما تنسوش كذلك تشتركوا في القناه باش يوصلكم الدرس المقبل ان شاء الله، وبارطاجيو مع اصدقائكم باش تعم الفائده ويستافد كلشي.